القصة وما فيها بدأت من هنا. صعود تاريخي وصل عنان السماء، وهبوط صاروخي استقر أسفل القاع. البلاد التي علمت العالم الزراعة، لا زراعة فيها ولا حصاد. والبلاد التي خرج منها القانون وساد فيها العدل، يخيم عليها الفساد وتحكمها المحسوبيات. منشأ أقدم الثقافات في العالم وبلد الفنون والشعراء، يكاد التعليم فيها يكون منعدما. والمكان الذي خرجت منه الكتابة المسمارية، لا يجد شعبها مدارس ليتعلم الكتابة. وموطن أقدم الحضارات القديمة التي علمت العالم تخطيط المدن، باتت مدنها على هذه الشاكلة. كان شعبها أول من عمل في تركيب الأدوية وحضروا العقاقير واكتشفوها. واليوم لا يجدون ما يداوون به جراحهم من عمق الطعنات على كثرتها. هذه البلاد التي سيطرت على العالم يوما ما، تقبع اليوم تحت احتلال سوداوي من عدة دول. بلاد تكتنز 12,000 موقع أثري، يتولى حمايتهم 40,000 شخص غير مدربين معرضين للسرقة والنهب. وفي الوقت الذي يأخذ الغرب قطعة أثرية من العراق بأثمان بخسة ليعرضها في متاحفه محتفيا بها، ويجلب من خلالها آلاف الزوار، 12,000 موقع في العراق يكاد لا يوجد زائر واحد لهم. بلاد تعتبر ثاني أكبر مصدر للنفط في أوبك، تعوم على 153 مليار برميل، كمية هائلة توفر لها دخلا سنويا يتجاوز 11 مليار دولار. لكنها في المقابل تستورد سنويا مشتقات نفطية ب3 مليارات دولار. مفارقات وأحجيات لا يمكن أن تراها سوى في العراق، ويكاد لا يوجد دولة في التاريخ تمتلك مقومات تمكنها من التطور والتقدم كما هو موجود في هذه الرقعة الجغرافية. دولة تطل على الخليج العربي، وبلغة جغرافية هي دولة خليجية، لكنها لا تمتلك من ذلك الاسم سوى حروفه الستة. يبلغ الناتج المحلي الإجمالي في السعودية 700 مليار دولار، وفي الإمارات 421 مليار دولار، وفي الكويت 136 مليار دولار. ويعيش شعوب تلك البلدان حياة رفاهية لا مثيل لها. وبالرغم من أن العراق يبلغ ناتجه المحلي 167 مليار دولار، إلا أن نسبة الفقر فيه بلغت 30%، و10 ملايين عراقي باتوا تحت خط الفقر. العراق بلد النقيضين، الحروب والحضارة، القديم المتطور والحديث المتدهور. من أول دولة مدنية في التاريخ إلى دولة طائفية تحكمها الميليشيات، هذا هو العراق، وهذه هي رحلتنا إليه. نحدثكم فيها عن بداية البداية لنهاية باتت محتومة. لكن قبل أن نبدأ، ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. كان الاقتصاد العراقي يعتمد بشكل شبه حصري على الزراعة حتى خمسينيات القرن الماضي، لكن بعد ثورة 1958 شهدت البلاد تنمية اقتصادية كبيرة. وبحلول عام 1980 كان للعراق ثاني أكبر اقتصاد في العالم العربي بعد المملكة العربية السعودية، وثالث أكبر اقتصاد في الشرق الأوسط، بعد أن طور اقتصادا معقدا ومخططا بشكل مركزي تهيمن عليه الدولة. لكن هذا الاقتصاد القوي الذي استغرق العراق سنوات لبنائه عانى كثيرا خلال الحرب الإيرانية العراقية. وجاء غزو الكويت ليضيق الخناق أكثر فأكثر بعد الحظر الذي فرضته الأمم المتحدة، والذي بدأ في عام 1990. فقد انخفض الناتج المحلي الإجمالي إلى أقل من ربع مستواه السابق. وفي ظل الحظر الذي فرضته الأمم المتحدة، ظل الاقتصاد العراقي ضعيفا. بعد احتلال أمريكا للعراق رفعت العقوبات، وسيطرت سلطة التحالف المؤقتة المكونة من إداريين مدنيين عينتهم الولايات المتحدة على الشعب العراقي. وتم تخفيض الديون الخارجية الضخمة للعراق،
حيث وافقت الدول الدائنة على إلغاء 80% من ديون البلاد البالغة 40 مليار دولار. وبعد هذه الحرب غير العراق ثوبه وأصبحت الدولة التي نعرفها اليوم. فقد واجه الاقتصاد مشاكل خطيرة، بما في ذلك التأثير السلبي للعنف المستمر المترافق مع الانفلات الأمني، بالتزامن مع ارتفاع معدل التضخم وارتفاع معدل البطالة. قطاع النفط أصبح متهالكا تنقصه المعدات لإعادة إصلاحه. كانت سلطة التحالف المؤقتة غير مستعدة للتعامل مع هذه التحديات، وشاب تعاملها مع الاقتصاد العراقي سوء الإدارة والتخطيط والهدر. وبالرغم من ثروات العراق الهائلة، إلا أن جهود الإداريين الأمريكيين لتنفيذ الإصلاحات الليبرارية بسرعة لم تفعل شيئا يذكر لتحسين ظروف العراقيين. ثروات العراق المنهوبة. البترول هو أثمن الثروات التي يمتلكها العراق، ولديه واحدا من أكبر الاحتياطات المعروفة في العالم. قبل الحرب العراقية الإيرانية كان العراق ثاني أكبر دولة مصدرة للنفط. يساهم إنتاج النفط بأكبر جزء منفرد في الناتج المحلي الإجمالي، ويشكل تقريبا مصدر كل العملات الأجنبية للبلاد. تم اكتشاف النفط لأول مرة في العراق عام 1927 بالقرب من كركوك. تبع ذلك اكتشافات في الموصل والبصرة، وتم اكتشاف العديد من الحقول الجديدة وبدأ الإنتاج فيها. خلال الحرب مع إيران تعرضت مرافق الإنتاج والتوزيع لأضرار بالغة، وبعد غزو العراق للكويت فرضت الأمم المتحدة حظرا على الصادرات. في ظل الحظر كانت البلاد تصدر القليل من النفط أو لا تصدر أي نفط، إلى أن تم تنفيذ برنامج النفط مقابل الغذاء. وبعيدا عن النفط والغاز الطبيعي، يمتلك العراق ثروة كبيرة من المعادن. ففي عام 2014 كشفت دراسة أعدها المعهد الأمريكي للطاقة أن العراق من أغنى بلدان العالم بالثروات الطبيعية، منها الكبريت الصخري، حيث تشير التقديرات إلى أنه يمتلك أكبر احتياطات الكبريت في العالم. وفي أوائل الثمانينيات بدأ إنتاج الفوسفات في عكاشات بالقرب من الحدود السورية، وتمتلك البلاد 9% من الفوسفات في العالم. لكن هذه الثروات على ضخامتها وكثرتها لا يتم استغلالها كما يجب. ويتوقع الخبراء أن العراق قادر على إضافة 1.8 تريليون دولار إلى خزينته سنوياً، وهذا الرقم يمكن أن يجعل المواطن العراقي الأعلى دخلاً في العالم. لكن للوصول إلى هذا الرقم يجب أن يحول العراق جزءاً كبيراً من إنتاجه النفطي إلى صناعات بتروكيماوية، والتي تضاعف من سعره 10 أضعاف، بالإضافة إلى استغلال موارده من الحديد والفوسفات والزئبق، وتنشيط قطاعي الزراعة والسياحة التي بحسب الخبراء يجب أن تدر سنوياً 300 مليار دولار إلى الخزينة. لكن الفساد المستشري بين السلطات والمسؤولين استنزف خيرات العراق، وبات الفساد السمة الأساسية والمميزة للاقتصاد العراقي المتهالك، الذي تتحكم به مصالح حزبية يسيطر عليها انتماؤها الشخصي والخارجي بدلاً من الانتماء للوطن، حتى أصبح العراق ضمن أكثر الدول فساداً في العالم، وحل في المرتبة 157 عالمياً من بين 180 دولة. ويعد الفساد مسؤولاً عن إهدار 450 مليار دولار من أصل 850 مليار دولار منذ عام 2003 ولغاية 2015. وتسبب هذا الفساد بزيادة نسبة الفقر في البلاد، والتي وصلت إلى 30%، وتصل في بعض المناطق إلى 50%. وتشير التقديرات إلى أن هناك 10 ملايين عراقي يعيشون تحت خط الفقر. كهرباء مقطوعة وزراعة مندثرة. منذ عقود فشل إنتاج العراق من الكهرباء في تلبية احتياجاته، وتعود الشعب هناك على تقنين الكهرباء المستمر والانقطاع الإلزامي، ويرجع ذلك إلى حد كبير إلى الأضرار الناجمة عن الحرب مع إيران، والتي دمرت الجزء الأكبر من شبكة الكهرباء في البلاد.
بما في ذلك أكثر من 4 أخماس محطات الطاقة وجزء كبير من منشآت التوزيع الخاصة بها. وتسبب انخفاض مستوى توليد الطاقة الكهرومائية بانخفاض الإنتاج تدريجياً، وذلك بسبب الجفاف وانقطاع المياه عن نهري دجلة والفرات بسبب سياسات كل من إيران وتركيا المائية. وبالحديث عن الماء، فإن حوالي ثمن المساحة الإجمالية للعراق صالحة للزراعة، وتوجد نسبة كبيرة من الأراضي الصالحة للزراعة في الشمال والشمال الشرقي، حيث يسيطر الري المطري ويكفي لزراعة المحاصيل الشتوية. لكن هذا القطاع التاريخي الذي تميزت فيه بلاد الرافدين يواجه شبح الاندثار، الأمر الذي أجبر آلاف المزارعين على التخلي عن الأراضي الزراعية وهجر قراهم والتوجه نحو المدن التي اكتظت بالسكان. ورغم أن مساحة الأراضي الصالحة للزراعة في البلاد يبلغ 32 مليون دنم، إلا أنهم لا يستغلون سوى 18 مليون دنم، وذلك على إثر تضرر البلاد بعد الغزو العراقي وتوقف السياسات الزراعية التي كانت تتبعها الحكومات. أما الحكومات المتعاقبة لم تلتفت إلى الزراعة والتخطيط للمستقبل الزراعي، وبات العراق اليوم مهدداً بانتهاء حقبته الزراعية. ومثل أي جزء آخر من الاقتصاد العراقي، عانى قطاع الخدمات أثناء الحصار والحرب، وتراجعت مبيعات التجزئة وانخفضت القوة الشرائية للدينار، وذهبت أجزاء كبيرة من رواتب العراقيين حتى بين الطبقة الوسطى التي كانت مزدهرة في يوم من الأيام إلى الضروريات مثل الطعام والمأوى. تعليم ضائع وسياحة مفقودة. منذ ثورة 1958 كان عدد العلماء والإداريين والفنيين والعمال المهرة المؤهلين في العراق من بين الأعلى في الشرق الأوسط، فقد تم تمويل التعليم على جميع المستويات من قبل الدولة، وأصبح متاحاً على نطاق واسع، بما في ذلك المنح التعليمية للطلاب العراقيين إلى الخارج، وخاصة إلى الولايات المتحدة وأوروبا، بالإضافة إلى منح تدريبية للخريجين. وأنفقت عليهم الحكومة العراقية الملايين في الخارج، فقد كان يتم إرسال المتفوقين إلى أمريكا وأوروبا، أما الذين ينالون علامات أقل كان يتم إرسالهم إلى دول أوروبا الشرقية أو مصر. وبعد انتهاء تعليمهم كانوا يعودون إلى بلادهم وبانتظارهم وظائف جاهزة وجيدة، كما أتيحت للفتيات العراقيات فرص جيدة في التعليم، وفي بعض الأحيان كان معدل خريجات الجامعات يفوق معدل الذكور. وامتلك العراق نظاماً تعليمياً أصبح الأفضل في المنطقة، وقدرت نسبة المسجلين في المرحلة الابتدائية بما يقرب من 100%. لكن هذا الأمر أصبح نادراً بعد الحرب الخليجية وبعد احتلال أمريكا للعراق، حيث تراجع معدل الالتحاق بالمدارس لكل من الأولاد والبنات بشكل كبير، وأجبر الكثير منهم على ترك المدرسة والالتحاق بسوق العمل. وبسبب نقص الوصول إلى المعدات اللازمة للتدريس، تراجعت المدارس العراقية ببطء من حيث جودة التعليم، كما خرجت نحو 80% من المنشآت التعليمية عن الخدمة، ووصل عدد المدارس التي هي بحاجة إلى إصلاح إلى 15,000 مدرسة. وما زال قطاع التعليم إلى اليوم يعاني الكثير من المعوقات. أما بالنسبة للسياحة، فيمتلك العراق مقومات سياحية عدة، ويمتلك الآلاف من المواقع الأثرية، لكن عدد السياح الذين يزورون هذه الأماكن محدود إلى الغاية، ويعود سبب ذلك إلى عقود من عدم الاستقرار السياسي شبه الدائم بالتزامن مع سيطرة الميليشيات والعنف المرافق لها، أعاقت بشكل خطير إمكانية أن يصبح العراق بلداً سياحياً، وأن يصبح قطاع السياحة مصدراً رئيسياً للدخل القومي. برأيك، من ضمن عشرات الأزمات التي يعاني منها العراق، ما هي الأزمة الأكثر تأثيراً؟ وهل تتوقع مستقبلاً أفضل لبلاد الرافدين، رغم أن المؤشرات تشير إلى مستقبل مجهول ونهاية قد تكون مأساوية؟ للمزيد شاهد من هنا موارد كوريا الشمالية ومصادر دخلها السرية.